كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. اليوم باذن الله تعالى غادي نخدموا العجينه تاع البيتزا او الميني بيتزا. عجينه كتجي غزاله بزاف، خفيفه ورطبه. على بركه الله نبداو. كنحتاجوا في المقادير 3 نتاع الكيسان نتاع الفرص، معلقه الخميره الفوريه، معلقه نتاع السنيده، قبيصه نتاع الملح، 4 كاس نتاع الزيت البلديه. عندي هاد الساشيه هادي نتاع الزعتر، يعني غديروا شويه نتاع الزعتر، والحليب المجفف 3 نتاع المعالق، وغتضيفوا ان شاء الله الماء 3 نتاع الكيسان دافي، 3 نتاع الكيسان د الماء دافي. انا غادي نبدا معكم. عندي هنايا كيف ما قلت لكم 3 نتاع الكيسان ديال الفرص، غنضيف ليها الخميره، نضيف ليها الزيت، قبيصه نتاع الملح، معلقه نتاع السنيده، وضفت الزعتر. دابا غادي نضيف الماء كيف ما قلت لكم 3 نتاع الكيسان ديال الماء دافي، وغنضيفوا الحليب المجفف. ضفت الحليب المجفف 3 ديال المعالق كيف ما قلت لكم. غنضيفوا الماء دافي، ها الاول، الثاني والثالث. غادي نخلطوا هاد العجين مزيان حتى ما يبقاش فيها نهائيا هاد الكويرات هادو اللي كيبانوا دابا. غتبقاي تخلطي مزيان بهاد الطريقه هادي. ها هو قرب يتسرب. بغيتي تضيفي طريقه نتاع الابزار ضيفيها، ما بغيتيش اختياري، وتا الزعتر اختياري. بغيتي تضيفيه ما بغيتيش تضيفيه كتخلي يعني العجينه هكاك. هو كيعطي واحد المذاق غزال العجين تاعنا. هاد العجين يمكن لك تصاوبي به حتى الاخر لي شوسون. كاين الناس اللي كيتشكاو من لي شوسون كتكون عندهم العجينه ضايعه، هكا العجينه كتجي زينه. انا دابا ساليت، غادي نديرو يخمر المده ديال 10 نتاع الدقائق، 10 دقائق بالحساب، ونرجعوا من بعد ان شاء الله. شويه كنهزوها كنشكلوها كويرات. كنحتاجو المدلك فوق سطح العمل، هاني درت الفينو، وكنحتاج هاد القطعه هذه. غادي نسرح العجينه مزيان، هانتوما كتشوفوا كتسرح معايا مزيان، يعني واخا غير بيد وحده غادي نسرحها مزيان على هاد الشكل هذا. يعني كنجيبوها ما هي غليظه ما هي رقيقه، يعني ما ترقوهاش بزاف باش ما تجيكمش قاصحه عاوتاني، وما تغلظوهاش باش ما كيجيش المنظر، كيجي المنظر شويه ما مزيانش. كديروها على هاد السمك هذا، ملي كتجي رقيقه غادي نشد وغادي نقطع بهاد القطعه هذه. بغيتو هاد الشكل هذا، ها هو كي كيجي كنبرك مزيان ونهز. ها هي بغيتو هاد الشكل هذا، يعني كنزيد باش ما يجيش الفيديو طويل. ها هو هاد الشكل، يعني اي شكل كيف ما كان كتخدمي به. انا كيعجبوني بجوج، كنديرهم بجوج دائما. كندير هاد الاشكال هادو، كنستمر على هاد العمليه حتى كنسالي العجين تاعي. منين نسالي العجين ان شاء الله غادي نوريكم كيفاش غادي نديرو باش غادي نطيبوها في الفران. هاد العجين هذا اللي كيبقى لنا كنجمعوه مزيان، كنوليو نديروه هنايا ونديرو عليه بلاستيكه تنوليو نخدموه ان شاء الله. كنديروه مباشره في اللاطه، كنجيبو فرشيطه كنتقبوها. ضروري نتقبو العجينه مزيان، يعني محدكو كتصايبوها خاصكم ضروري تشعلوا الفران، يعني تدخلوها مباشره للفران. غير نص طيبه وتوليو تخرجوها ان شاء الله. كنديروها نيشان في الفران الفوق، كنخليوها طيب غير واحد نص طيبه، وان شاء الله نشوفوا الشكل النهائي باذن الله تعالى.
من بعد ما كيطيبوا لنا واحد نص طيبه كيف ما قلت لكم، يعني ها غير نص طيبه ما كيتحمروش، نديرهم غير شويه لتحت، يعني يشدوا غير داك العافيه كيف ما كنقولوا، وغادي نحيدهم. هذا هو الشكل النهائي نتاع العجينه تاعنا كيف ما قلت لكم. كيجي غزال يعني رطب. دابا راه مازال سخون، غير غادي يبرد ان شاء الله. غادي نخدم بها. الا بغيتي ديريها في الكونجيلاتور كتخليها تبرد، كتجمعيها بحال هكا يعني قياس اللي بغيتي، وكديريها في بلاستيك غذائي وديريها ان شاء الله في الكونجيلاتور وتخدمي بها فوق ما بغيتي. الا عجبكم الفيديو كنتمنى ديروا لايك، شاركوا في القناه، تبارطاجيو مع اصحابكم في مواقع التواصل الاجتماعي، والى فيديو اخر ان شاء الله.